وصباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم؟ ايوا الحمد لله. واحد الصباح على مزينات وصباح الجو زوين، ما بارد ما سخون. ايوا فقنا، صليت الفجر، مع الفجر صافي ما رجعتش نعاس، فقت بقيت باركه شويه. ايوا فطرت، ودابا عاد فاق وليدي وبداو كيفيقوا كلشي. وحد الصباح على مزينات، عرفتي شنو؟ تفيقي وتصبحي على الطبيعة ولا الشجر ولا الغابه، راه شي حاجة زعما ما عرفت. كنفيقوا مزموطين في واحد البيت ولا في الصاله ولا في هذا، ماشي بحال كتفيقي وتخرجي بحال هكا للطبيعه. واخا هادشي عشوائي دايما كيسمع سمع صوت ديال الدجاج، صوت ديال الدجاج، الدجاج. ها ما الدجيجات، الدجيجات ديال الميمه. ما كنبغيش نجي هنا، كيكون اش كيقولوا لها، الهبشه كتقرص. ها نتوما الدجيجات، ها نتوما شوفوا الفريريج بلدي تبارك الله وسط عندي. ما بقاوش مازال الدجاج عاد امي، كنتو تعرفوا كنت كنصور لكم، ما بقاوش الدجاج، ما بقاش البط، البط حيداتو امي، القنيه هي ما بقاتش. كاينه شي مشيشه، شوفوا بلال، راهو بيه، ها بلال عزيز ينقز هنا في الغابة وعند امي هنايا. ياك بلال، صباح الخير، كيعجبك هنا؟ كيعجبك تلعب هنا؟ ها هو فين ما نهضر معاه يجي عندك. ايوا خليكم معايا. عرفتي شنو؟ اليوم راه حنا دايرين واحد الصداقة، واحد السيدة صيفطت الفلوس لماما وداكشي باش نديرو الصداقة. واليوم غسلت البارح الدجاج، ماما لقات الخضرة داكشي، واليوم دايرة هاتو هنا راد الماء باش نديرو في وصافي. غندخلكم معايا. رقاد، غسلت الدجاج مزيان البارح، ودابا رقدتو الصباح ودرت عليه البصله. ندخلكم مع امي. هانتوما الكوزينة باقا مرونة. هانتوما داير 3 ديال الدجيجات، ها وحده، جوج، 3، درت لهم بصيله. الخضرة ها هو البانيو عامر، الربيع مغسول، وخضيره اخرى ها هي. وصافي خليكم معايا، واللي درتها معايا هنايا. هذيك البرمجة شفتو فيها الماء، كنت دايرة فيها سباكيتي البارح بالليل وشاطت منها هادي، درتها دابا في كاسرونه نديرها في الثلاجة. اللي بغى ياكلها، اللي بغى يسخنوها، راكم عارفين الدراري. ها انا شو دايرة جوج زيوف حسنت بالليل، كان البرد مع الفجر، داكشي علاش. المهم انا شوف غادا بعدا باش نغطي بها الكاميله البرمة، رويتها خليتها ورويتها، ودابا غادي نمشي باش نغطيها. وصافي انا بنت ليكم. واش دوش بالليل؟ دوش عند امي كبير، ماشي دوش عند امي كبير. شي دخلت انا وماما، ها بلال كيلعب، البرمايه غطيت عليها، يطيبوا الدجيجات ورمي الخطيرة وصافي. وهاد نتوما معايا كنهضر بشوية، حيت كاين اللي ناعس، كاين اللي باقي فايق، كاين اللي باقي فايق، كاين اللي باقي ناعس، كاين اللي فايق. وصافي شوف هنا خصو يتجمع. شوف امي اش قالت لي، قالت لي ديري الفواطه. ايوا صافي يا البنات، هذا ما كان. هادي حطيت البارح في الليل هنا السميده، خصني نرطبها وصافي. وصافي البنات، دابا ما عرفتش واش نشوف الكاميرا وكل نشوف كيبانوا عيني بحال الحولين اكثر ملي كنتفرج في الفيديو كنلقى عيني باش كيشوفوك ويا الكاميرا هوك، ما عرفتش. المهم البنات بغيت نتحدث معكم شي شوية. شوفوا غادي نقول لكم واحد الحاجة، كنت حطيت لكم واحد la vidéo قبل وقلت لكم راك واقفة على الطلاق وهذا وهذا. المهم تصالحنا وكاين الصلح والحمد لله وداك الشيء، وبزاف ديال الحوايج، بزاف ديال المشاكل طراو. المهم ما عمرنا كان شي تخاصمه بحال هكا كبيرة، ما عمرني عاودت لكم على حياتي داكشي، شي secret كنخليه ديالي هادشي، زعما ما كنخليهش زعما نبارطاجيه مع الناس وداكشي. غير قلت نهضر يعني حتى دار ما خطات مشاكل، حتى دار حتى شي واخا يبانو لكم des couples كيكونوا متفاهمين بزاف، راه ضروري كيكون شي مشكل بيناتهم، ضروري كيتناقشوا، ضروري مشاكل، ضروري. وهذا ما كان، ولكن ما عمرنا طولنا في شي تخاصيمه بزاف بحال هادي. تقريبا من شهر 9، دابا شهر 2. ايوا الحمد لله. اللي كيكون في، خليني نهضر ماما، خليني نهضر، خليني نهضر، خليني نهضر، تزيد بحالك، ها تزيد بحالك، يلا يلا سير سير بحالك. شوف هاديك الطابلو عطاتو ليا جارتي باش نصوبو في الصالون ديالي. ايوا ملي حاولت ما عنديش دابا فين نديرو، فين ندير، جبتو لهنايا لامي. امي راه بحالي بحالها، انا بحال امي بحال انا، ياك بحال بحال. بلال كيقول لها لامي ما يقولش لها امي، ياك. يلا سير خليني ندوي مع خالتي صافي. اللي بغيت نقول لكم البنات هو دائما الصبر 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 الصبر. اي امراة اي بنت دائما الصبر. راه اي relation كي خاصها الصبر في اي حاجة، surtout اللي عندها الوليدات، سواء وليد ولا جوج ولا المهم والده. راه على قبل الوليدات خصك تصبري بزاف، تصبري على بزاف ديال الحوايج. راه كنقولها لهم، كنقول لماما، كنقول لها انا على قبل ولدي راه يدي مقطوعين، ما عنديش الجناح، ما عنديش اليدين، الراس محيد، لا رجلين لا راس لا يدين. يعني هاد الهضرة هادي ما تحسبيها غير زعما اللي بحالي، زعما شي وحده اللي بحال هكا. راه الوليدات راه زعما راه كيمحنوا. اللي عندها الولاد كتمحني في حياتك والله، يعني ماشي كتمحني شي تمحني، ولكن بزاف الحوايج كيخصك تغمضي عليهم عينيك، بزاف الحوايج ما خصكيش تسمعيهم، بزاف الحوايج كديري ميكا، كديري راسك مسطيه كاع، بزاف الحوايج واخا تسمعي واخا هذا، يعني بزاف الحوايج ما كتقدريش واخا تسمعي، واخا شي واحد يقول لك شي كلمة ما كتقدريش تردي على قبل وليداتك. راه قال لك راك تموتي على ولادك ولا على بلادك. ايوا اللهم لك الحمد. surtout ملي كانت انا مناقشين وداكشي وما كنمشيوش في الايام الاولى، الشهور الاولى، والله الا ولدي دار ليا بحال تعقد، وانا معنا قريبه لولدي، يعني كان حاضيه معاه، فهمتوا؟ يعني كنشوفوا شنو خاصو شنو ما خاصوش. ولكن ملي كيتبدل اي ام دابا ملي كيتبدل على ولدها كتعرف مالو. هكاك انا ولدي تبدل ليا حتى في القراية، حيت في la grande ما كانش كيمشي بزاف. في la grande كانوا الحلاقم والمرض والبرد وداكشي كيمرض، في ال CP باقي عنده الكتبة معكله، يلا بدا كيتعلم يكتب وكيكتب مزيان وكينطق الحروف مزيان داكشي. شوية ملي جا النقاش مع الدري بحال بدا كيرجع اللور، ولا كيدير ليا شي كتبه وكيسبب، ما عرفتش ديك الكتبة كثيرة ما كتفهمش. والمعلمه ديما كتقول راه الخط كتقول كلشي ليه دوا حتى الخط، راه الخط خصو يدير الخط، خصو دائما يصحح خطو. كنقول ليه كتب على سطر، كتب صغير ما تكتبش كبير، وكيكتب كبير واحد الكتبة حرف كيشد فيها صفحة. ايوا مؤخرا ملي عرفني تصالحت مع با داكشي، وعنقني وفرح وباس ليا فمي وباس ليا في ايدي وعنقني وقال لي يا ماما هذا فرح. كيهرسو بزاف، شحال من حاجة كديري لها بحال هكا. المهم انا ما كان البنات، المهم بغيت نهضر معكم في هذه اللقطة هذه اللي حيت هي ضرتني بزاف. انا كتجيني حسن ولدي وصافي، كنفشل في كل شيء، كنفشل، نقدر ندير اي حاجة على قبله الصراحة. ولكن هاد اللقطة هذه بالذات خايبة بزاف، عرفتي ضراتني. ملي كيقول لي ما بقاش بابا ديالي، نقول ليه ما بقاش باباك ديالك. وتا راجل كيحس، قال لي واش كتقولي لي شي حاجة؟ كنقول له ويلي اش غادي نقول ليه، راه باقي صغير، شنو نقول ليه؟ نقول ليه بلا باقي صغير، واش نجي نتحدث معاه نقول هذاك ماشي باباك ولا راه مشى وخلاه ولا ما يمكنش. انا وياه ديما انا بعدا عندي واحد القاعدة، بحال دابا انا تخاصمت انا وياه، يعني الولاد لا، الولاد كيبقاو علاقة عادية، وحتى العائلات كيبقاو علاقة عادية. ما كندخلش انا العائلات، عمرني ما دخلت العائلات، حيت كاين اللي كيدخل العائلات. بحال دابا كنكون انا وياه ولا هذا، يقدر شي واحد من عنده ولا شي حاجة ما يبقاش يهضر معايا انا، ولا ها انا غادي نرجع نهضر معاه، اذا انت اللي خاسر ماشي انا، فهمتي بهاد القضية. وبحال دابا انا زعما انا تخاصمت مع راجلي وشي حاجة، نوضي شي واحد من الطرف ديالي انا عاوتاني تخاصم معاه سوا، حنا دابا تصالحنا وليتي اللي ما مزيانش. يعني دائما كنقول لكم ملي يكون واحد جوج مخاصمين واحد ما يتدخلش. ما يتدخلش الصراحه، ما يتدخلش. وانا هاد المشكل عندي، مشكل عندي صراحه، انا وراجلي بحال هكا. انا غير بالشوفه د العين كنعرفو الا مقلق ولا ما مقلقش، ولا فرحان ولا ما فرحانش، ولا معصب ولا ما معصبش. ولكن ملي كيدخلوا بيناتكم طرف ثالث، كيكونوا جوج بحال هكا، كيدخل الثالث الوسطاني، صافي. فهمت اش بغيت نقول لكم؟ يعني ملي كيكونوا النقاشات والهضره، الهضرة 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 الهضره، الهضرة من هنا والهضره من هنا، بابا بابا بابا، غير تخربيق. واحد جوج مفاهمين والاخرين باق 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 باق، ما واصلين لهم حتى شي حاجه. فهمت اش بغيت نقول لكم؟ ما كنهضر لكم زعما، اش بغيت نقول لكم، ما عرفتش كيفاش نفسرها لكم. يعني ما عرفت، قولوا لا اله الا الله محمد رسول. حيت انا كي مازال تعرفوني كثار وكثار، انا راه ما كيلقاش معايا الواحد شي مشكل، ماشي غير بالنسبة لراجلي ولا ولدي ولا حتى الناس اللي محيطين بيا راهم عارفيني، لا بالنسبة للجيران ولا بالنسبة للعائلة المقربة لي انا راهم عارفيني. يعني حاجة المشاكل ما عنديش. شي المشاكل اللي كيكونوا، la plupart ديال المشاكل اللي كيتصدعوا بهم الازواج وهذا ما عرفتش، ما كتكونش عندي انا. يعني انا غاده بواحد السلم ما نعاودش لكم. ايوا لا لا محمد رسول الله، راه قلت لك ملي كيكون او انا ما كندخلش في الناس، قسما بالله ما كندخلش في الناس. واخا نشوف الواحد ما عرفتش كيدير، كان انا عزيز عليا كنقول لواحد، كنقول ليه هذيك حريه. هانتوما هنا درت الفلفله، كديروا في كاسرونه ولا شي حاجه. المهم طيبتها بوحدها باش ما تفرقعش ليا في كسكسو. درت ليها العطريه اللي درت في كسكسو، الخرقوم وسكينجبير والبزار ومليحه وشوية ديال الزيت، ورويت بالماء وغادي نشعل عليها ونخليها حتى طيب. وكان على خاطر هذيك الفلفله وغادي تختار ديك البليله، هي اللي كديروا في الزليفه، تحطوا مرافق مع الكسكسو ولا اللي بغى يزيد البلول ولا شي حاجه، وزعما كتجي غزاله. انا اييه وليدي، هانتوما كسيكسو تبارك الله، وصل عندي شوف البرمة قداش. هذا بلا حنا البرمه، شوف البرمة قداش. والله الا تزكتو في هذا البانيو الكبير، اختي راه باقا ما درتهاش. وصافي البنات، المهم الطريقة ديال الكسكسو راكم عارفينها، وديك الفلفله اللي وريتها لكم هي اللي عمرني ما شاركتها معاكم. وصافي هذا ما كان، نتلاقاو ان شاء الله في التسقيه. وصافي البنات، هنايا بدينا كنسكيو، وحده لينا وحده داكشي صدقناه الشي الاخر، غير وحده هذيك الكبيرة اللي خلينا هنا مع العائله. فاني شفت قاشر حمرين كنسكي انا هنايا، عيطت على ماما قلت لها جي عاونيني، وخالتي كتصورني. وصافي البنات، المهم سمحوا لي تشكيت عليكم، ماشي تشكيت عليكم، غير خويت قلبي معاكم شي شوية وصافي، تحدثت معاكم ونط باش نكمل الكسكسو. وهذا ما كان البنات. المهم الله يجعلها صدقه مقبولة والله ما بقيت عارفه ما نقول لكم، حيت هنا راه دازت عليها شي 4 ايام هنايا عاد بديت كنمونطي في الفيديو. وصافي البنات، هنا انا كنقسم هنا غير شوية ونبان لكم بلا زيف. هادي راه ماما، هادي شوفي راس ماما هنا، راس ماما هنايا قلت لها سكي معايا. وصافي هذا ما كان. ايوا البنات، كنتمنى الفيديو يعجبكم اليوم، وسمحوا لي الا قجرت عليكم شي حاجة، وبارطاجيو les vidéos ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة. صدقه ان شاء الله، الله يجعلها صدقه مقبولة. مازال غنمسحوا الجناب. في ميزان الحسنات السيدة اللي صيفطات هي الفلوس، ويتقبل منها الصدقة ديالتها، ويرحم لها الوالدين ديالها والابناء ديالها، والله يخليهم ليها والله يخلي لها ما عز عليها. وصافي هذا ما كان. الله يخلف يقوي الخير.